FM. الكلمة ليك. Et remercier Emel pour l'invitation. Avec Cap FM, مرحبا. Sur Cap FM évidemment et Cap FM aussi. Donc, احنا, nous avons mis en place le concept de fabrication de ces dispositifs, ce qu'on appelle les dispositifs médicaux, depuis 2011, la vérité. Et ça nous a pris على الأقل معناها enfin من 2011 حتى لتوا 3 سنين quand même. 4 سنين quoi. Donc الحقيقة احنا malgré toutes les difficultés que nous avons rencontrées، شفنا لقينا برشا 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 صعوبات من الأول بالكل. والصعوبات يتمثلوا essentiellement في ال financement، في التمويل. نجم نقول لك مدام اللي اذا كان قعدنا من 2011 حتى لل 2015، احنا on vient de démarrer notre projet على خاطر الصعوبات نتاع التمويل اللي لقيناهم. Nous avons déposé. السؤال كان ترشمنا شنو المشروع نتاعك بالضبط، معناتها من غير ما ندخلوا في بدقه، لكن هو فيش؟ هو في صناعه تجهيزات للمستشفيات privées ول les cliniques وللمستشفيات، d'accord، donc ذات الاستعمال الواحد، usage unique. Donc معناها حاجات qui sont indispensables لتونس وللسبيطارات وللكلينيكات et cetera et cetera, qui peuvent être utilisées partout d'ailleurs, à l'échelle au niveau hospitalier bien sûr. Donc معناها كيف حطينا احنا، nous avons mis en place le projet وصبينا ال dossier وقعدنا نستناو في les financements، مدام راهو لقينا ياسر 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 صعوبات. نقص عليك، وين exactement خذيتوا؟ مانيش نسمع فيك مدام. PME. Casque. Excusez-moi madame, une seconde s'il vous plaît. Oui، تسمع فيا ولا لا؟ ال BFPME انتم طلبتوا يعني التمويل نتاعكم منين حبيتوا تعملوا؟ يعني وقت صبيتوا ال dossier نتاعكم هو صبيتوه auprès de la BFPME؟ Exactement. احنا لقينا احنا ال dossier، احنا ال BFPME معناها باش يمكن باش نفاجئك، ما لقيناش معاها حتى مشكله. Les SICAR ما لقينا معاهم حتى مشكله. قداش le coût du projet نتاعك؟ C'est 1 million de dinars. D'accord. Donc vous avez levé de bon obligatoire هو كي توصل la million de dinars. Logiquement c'est la BFPME وتدخل فيها les SICAR et cetera. Exactement. وين لقيتوا المشكل exactement؟ يعني تطويل، يعني la lenteur administrative ولا؟ Crédit moyen terme. احنا لقينا المشكل في ال crédit moyen terme. حتى l'API ما لقينا معاهم حتى مشكل، معناها الحقيقه ما فماش مشاكل، اما c'est les crédits moyen terme, c'est le financement bancaire وقت اللي انت تمشي تقابل. هو logiquement راهو كي ال BFPME تعطي l'accord نتاعها logiquement، نقول logiquement، وال SICAR تعطي l'accord نتاعها logiquement، les banques suivent راهو. نعرف مدام. نعرف. يعني en général هو تعرف شنو المشكله؟ ال BFPME تقول لك انا ما نطلبش garantie. هو راهو c'est ça le problème. تجي هي تقول لك je ne demande pas de garantie، تجي les banques تقول لك لا، لازمنا garantie. يعني لهنا bon هي ال garantie تاع ال BFPME تدخل فيها la Sotugar اللي هي l'assurance pour les projets اللي كيما هكا، tous les projets. C'est pour ça que l'intérêt هو كبير شويه auprès de la BFPME، يعني مش كيما الناس الكل يظنوا les promoteurs اللي هو c'est un petit taux d'intérêt. Malheureusement يجي يقول لك la BFPME تقول لك انا je n'ai pas besoin de garantie. La garantie c'est le projet, la faisabilité, le réalisme du projet. تقول لك لازمني business plan bancable. Bien sûr. Il y a un besoin, il y a un produit, il y a une bonne équipe, فما profil يعني باهي نتاع les promoteurs. Exactement. En principe يعني فما création d'emploi تمشي معاك. Malheureusement, le dossier لازم bon pour compléter يعني le financement لازم les banques يدخلوا، يعني les banques. Bien sûr. Ben justement, voilà. C'est les CMT. Les CMT, le crédit moyen terme. Malheureusement, voilà. Pour garantie. يعني هذه التو ما لقينا لها ما فماش solution. Et logiquement, la garantie, ça devrait être l'accord justement de la BFPME. Exactement. يعني ما لازمش، et c'est pour ça يصير تعطي تجي البنكه الاخرى تقول لك انا ما نعطيش فلوس. Exactement. وبرشا beaucoup de projets قاعدين يتعطلوا على الحكايه. الحكايه هذه، voilà. اللي انت ça a été votre c'est votre problème. C'était mon problème. انا j'ai démarré. انا j'ai C'est énorme. انا j'ai démarré. Vous n'avez pas essayé de lever، سامحني madame. Vous n'avez pas essayé de lever des fonds يعني من البقعه اخرى؟ لا. مش on n'a pas essayé, on n'a pas pu. On a essayé mais on n'a pas pu. On n'a pas pu. Mais en tout cas madame احنا راهو وصلنا وخذينا والحمد لله، الحمد لله يا ربي. توا le projet يعني بديتوا في؟ اي لا لا، ça y est، لا لا، ça y est, on a démarré. Vous avez des clients ولا des cliniques مشيو معاك؟ Oui, évidemment, c'est sûr. Voilà، خاطر هو زاد يقول لك راهو ديما au départ يقول لك انت جيب لي une promesse ou deux، كان ال clinique تمشي معاك انا نمشي معاك، كان l'hôpital يمشي معاك انا نمشي معاك. Exactement. Et souvent يعني كلهم راهو les banques, que ce soit la BTS اليوم ولا la BFPME، كلهم ولا ال SICAR، يقول لك لازمنا يعني des اعطينا يعني des preuves اللي ال produit نتاعك il y a un besoin derrière votre produit ولا votre service. مدام عفيفه، باش نرجعوا لك juste، بربي سامحوني نستسمحكم باش نقص juste 2-3 minutes. ثم خبر صار هو انه ثم équipe من تونس باش تتنقل لجنوب افريقيا. قاعدين نحاولوا نتصلوا توا بمدام خوله بوسامه اللي هي المسؤولة التنفيذية على programme Enactus في تونس، اللي هو l'entrepreneuriat à l'université. سمعت به certainement مدام عفيفه؟ Oui, c'est un très bon programme. والسنة باش تتنقل، voilà، والسنة باش تتنقل l'équipe لجنوب افريقيا باش تشارك في ال compétition internationale نتاع les équipes gagnantes à l'échelle nationale. وسنة l'IHEC هو اللي بيشارك بزوز مشاريع. ما نعرفش اذا معنا مدام خوله. مازالت مش معنا، donc نرجعوا للصعوبات. Les idées اللي باش يشاركوا بهم هي تحكي لكم عليهم. C'est de très bonnes idées. Justement مدام عفيفه، هو المشكل تو انت تقول يلزم ضمانات السوق تو باش واحد ياخذ des marchés. في بلدان اخرى ثم بنوك معناتها هاي معنا مدام بوسامه. عسلامة مدام بوسامه. معنا مدام خوله بوسامه، المديرة التنفيذية ل programme Enactus في تونس. مدام خوله بوسامه، نهار الاثنين باش تنتقلوا لجنوب افريقيا باش تشاركوا في المناظرة العالمية للمجموعات الشبابية الجامعيه. تونس بشنو باش انا هما المشاريع باش تهزهم؟ وشكون l'équipe اللي باش تمشي معاك، باش ترافقك؟ الفريق الفائز هو في اطار البطولة الوطنية هو فريق Enactus IHEC Carthage، وهذه المرة الثانية يفوز بالبطولة الوطنيه، بالمسابقه الوطنيه. Donc الفريق صعب، انا سبقتك الامال تاع صباح الخير ومرحبا بمستمعين كاب. مرحبا بك في كاب. شكرا للدعوه. Donc الفريق هو IHEC Carthage. الفريق باش يشارك بزوز مشاريع. المشروع الاول هو وقع بعثه في منطقة عين دراهم في التبانية، وهو يضم 35 معناتها امرأة في الجهة هذيك. المشروع يتمثل في l'extraction d'huiles essentielles à partir des plantes de la région. Donc الفريق الزيوت الطبية كما نقولوا، médicinales, c'est des huiles médicinales. نعم، et parapharmaceutique et pharmaceutique et parapharmaceutique. نعم. كان دور Enactus IHEC Carthage انه عاون النساء هذوما في تحسين جوده الزيوت والمنتوج ومضاعفه المنتوج والبحث معناتها عن سبل لتسويق المنتوج وتمكينهم من الاشعاع على الصعيد الوطني والعالمي. المشروع الثاني هو قاموا به بالتعاون مع l'association Génération Liberté و Yes والله We Can. Donc المشروع يتمثل حلو حلو برشا، والله We Can، ياسر حلو. المشروع يتمثل في اسمه Écolibré، والمشروع هذا يتمثل في صناعة des serviettes hygiéniques lavables. للطالبات والتلميذات. للفتيات اللي في هو المنتوج كان معناتها الفكرة خرجت من مكسر، من l'internat نتاع مكسر. Donc على خاطر لقاو معناتها Enactus IHEC Carthage واللي جاب معناتها الفكرة اللي هو سي لطفي حمادي، لقاو اللي البنيات هذوما يستعملوا معناتها des déchets وينقطعوا على المكتب نتاعهم، ما يمشيوش يقراو à cause du cycle menstruel. Donc ولاو لقاو الفكرة هذه نتاع ثم des risques على صحتهم في العالم. Donc لقاو الفكرة انه يعملوا في منطقة سليانه les serviettes hygiéniques lavables. والمشروع هذايا معناتها وقع معناتها sa généralisation على تعميمه على كل المناطق. تعميمه على تونس الكل، على الجهات الكل، وفما des opportunités حتى d'exportation et de partenariat مع بلدان اخرى كما الكوت ديفوار ومالي. وبوركينا فاسو، وان شاء الله الزوز المشاريع هذوما يكون عندهم النجاح اللي نستناوه. ان شاء الله. عندنا توا 6 سنين نحبوا تونس معناتها تتصدر ال compétition. les premières places في المسابقة العالميه، مع تذكير انه الاميل راهو بالنسبة لاناكتوس الغاية ماهوش المسابقات الوطنية ولا العالميه. الغاية هي بعث روح. Voilà، تنمية روح المبادرة وبعث روح رياده الاعمال للطلبه، على خاطر هما ياسر بعاد على l'entrepreneuriat malheureusement. وكذلك عندنا من خلالهم قاعدين نخلقوا في مواطن شغل، قاعدين نخلقوا في ثروات، وقاعدين نساهموا بطريقتنا في المجهود الوطني لبعث المؤسسات وبعث المشاريع وبعث معناتها مواطن شغل. باش نختم معك مدام بوسامه، منذ انطلاق اناكتس اللي كانت قبل سايف، قداش ولاو عندك من مشارك في هالمسابقه؟ عندنا un réseau national de 1800 étudiants dont 64% هما بنات طالبات. هما اللي قاعدين معناتها beaucoup plus que les garçons، elles se mobilisent ou elles s'engagent dans le programme. معناتها نجم نقولوا روح المبادره وبعث المشاريع موجود اكثر، ثم مقاربة ثقافيه، معناتها تقول باللي النساء في تونس عندهم اكثر روح مبادره. هكا اي شويه، mais زاد ما ننساوش اللي في الجامعة فما اكثر بنات que اولاد. شكرا مدام خوله بوسامه et bonne chance pour l'Afrique du Sud، bonne chance لتونس، لتونس ان شاء الله تونس تكون تاخذ موقع هام. شكرا ليك. نرجعوا ليك مدام عفيفه، ايش قالك في هالمشاريع هذوما الاثنين؟ سامحني امال، pour précision، pour le second projet نتاع les serviettes hygiéniques، c'est parti d'un besoin. احنا قبيلي قلنا ça part d'un besoin، يعني حتى كي باش تعمل plan d'affaires هما في les internats dans les régions هذوما. وقت قالت من مكة، moi je connais très bien l'histoire خاطر نعرفهم اللي قاعدين يعملوا في المشروع هذايا. C'est parti، هما البنات malheureusement ما عندهمش الفلوس باش يشريو des serviettes hygiéniques. Donc يجيو les matelas ويقطعوا les matelas وينحيو القطن والكل من les matelas ويعملوا منهم des serviettes hygiéniques. Donc les matelas ولاو فارغين. وقت يمشي le groupe هذا نتاع اناكتوس pour voir exactement شنو اللي صاير في les internats هذوما، se sont aperçus que les matelas étaient complètement vides، يعني ما فيهم حتى شيء، يباتوا pratiquement على السرير. Et donc الفلوس اللي باش يدخلوهم، ان شاء الله يربحوا، moi je le souhaite vraiment، باش يشريو بيهم، c'est pour rénover justement l'internat، يعني en première partie. وهذا مدام عفيفة مبدا نجم نعموه، معناتها برشا مشاريع هي نتاج لحاجه، معناتها ماهيش هكاك واحد يبعث، معناتها ثم حاجة تفرض على العبد انه يخدم مخه باش يخلق مشروع pour satisfaire un besoin. Justement باش نرجع لسؤالي قبيلة قبل ما نرجعوا لمدام حفاني، في تونس بركة نلقاو les exigences من طرف الممولين فيما يخص المشاريع، خاطر في بلدان اخرى ينجم يستثمر لك في فكره، اذا يلقى باللي الفكرة هذيا معناتها intéressante وعندها معناتها عندها مستقبل هو يستثمر فيها. علاش في تونس ما عندناش هل la volonté de prendre des risques في الشباب، معناتها في الافكار هذيا عند الشباب؟ خاطر malheureusement اليوم حتى les capitaux risqueurs اللي ولاو عندنا اليوم، les capitaux ولينا بدينا راهو عندنا des capitaux risqueurs، business angels، بداو يعني des organismes qui offrent des fonds، يعني ال promoteur il peut lever des fonds من غير ما يتعدى من البنكه، c'est possible اليوم. اما les exigences كبار ياسر ولازم vraiment il y a tout un travail يعني d'incubation. il propose aussi l'incubation، يقول لك انا ما نجيش promoteur عنده فكرة ونعطيه هكا الفلوس، يبدا معاه d'ailleurs dans un programme de formation، dans un programme de coaching، حتى هو il valide vraiment l'idée نتاعو. ما عندناش la culture du risque malheureusement، مازلنا ما عندناش la culture du risque، ومازالوا هذوما حتى les business angels اللي اليوم عندنا في تونس، et je dis bien malheureusement، se comportent exactement comme des banques، يعني ما يعطي الفلوس، ما يعطي الفرنك كما يقولوها، الا ما vraiment le projet يحسوا اللي هو porteur واللي فيه un potentiel. وفما une valeur ajoutée. شكرا مدام عفيفة علمي، مرحبا بكم من جديد في Cap FM مع امال بالحاج علي، وديما نقول يا غيبتك يا منذر زيد. ومعنا اليوم سهيل حفاني في Graine d'entrepreneur. سهيل، باش نختموا بحاجة quand même باهيه. C'est vrai que انت لقيت صعوبات لكن زاده لقيت حلول، و en fait من بين حلول زاده كيفاش تنجم تربح تونسي في devise. Bien sûr. احنا ça y est, on a démarré malgré toutes les difficultés اللي لقيناهم. نجحنا الحمد لله à mettre en place le projet وقاعدين نخدموا. On a créé de l'emploi، دخلنا عباد تخدم. Nous sommes en train de développer les ventes sur le territoire tunisien. عندنا des perspectives de vente pour l'export aussi, c'est très important. L'export, c'est quel pays à peu près? C'est l'Afrique, l'Afrique noire francophone. Donc nous avons aussi participé à faire des économies pour le pays en matière de devises، على خاطر احنا اليوم قاعدين نصنعوا في حاجات اللي كنا نجيبوا فيهم احنا قبل، نجيبوا فيهم من اوروبا، من امريكا. توا قاعدين نصنعوا فيهم احنا وما عادش فما تخريج devises. Au contraire، فما حتى عندنا حتى des perspectives de développer des projets avec les étrangers، معناها qui vont venir يجيو باش يصنعوا دبشهم في تونس، معناها من المنتوجات نتاعهم في تونس، donc باش يدخلوا devises للبلاد. Donc c'est pour ça que انا واحدة من الناس نبدا ديما j'incite à la création d'entreprises avec les jeunes promoteurs. نطلب حاجة برك من المسؤولين ومن البنوك، يلزمهم يدرسوا بالقدا بالقدا le risque que peut engendrer un projet industriel. راهم ماهمش les projets industriels كلهم à risque. راهو فما des projets industriels qui sont très très rentables pour le pays. يلزم الدولة تثق في ثم ثقافة يا سهيل. انا حكيت مع رئيس بنك، معناتها من اكبر رؤساء البنوك في تونس، ويقول لك زاده احنا عندنا الناس اللي في les agences اللي يعملوا les études de projet زاده عنده ثقافة انه كانوا عامل مزاك باش يقد prêt. Or هو كما قال لي سيد، قال لي احنا نبيعوا في الفلوس باش نشريو فلوس. En fait, c'est un peu ça. Donc احنا هذه ثقافة انه عامل مزية. راهو حد ما عامل مزية على حتى حد. راهو البنوك موجودة باش تمول المشاريع، bien sûr المشاريع المضمونه، مش تعطي فلوسها هكاكا، لكن كي تبدا عندها ضمانات اللازمه. مش من المفروض انه عون في بنك يعطل المشروع اللي نجم يربح بلاد ملايين الدينارات. معناتها هذا مش معقول. يلزم هالثقافه هذه نتجاوزوها، ويلزمنا نوليو نخمو كيما الناس اللي تقول لك انا نعطي باش من بعد نربح بلادي ونربح بانكتي. Exactement. وبربي يلزم البنك تحط الانسان المناسب في المكان المناسب، et ça veut dire beaucoup de choses. باش تنجم تعطي الفرصة للعباد اللي تحب تخدم، تخدم على رواحها، وراهي الارادة موجوده. وشكرا لل CJD qui est en train d'encadrer les jeunes promoteurs. C'est très important. Le centre des jeunes, la chambre des jeunes dirigeants est une institution qui est très importante. ونشكر Khawla Boussama aussi, qui est en train de travailler sur l'entrepreneuriat. Le programme تاعها حاجة حلوة ياسر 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 ياسر. وماذا بينا على خاطر ينمي روح المبادرة وروح بحث المشاريع في وسط الجامعة. La volonté des étudiants d'aller vers l'entrepreneuriat, elle est là. Elle a été créée par Enactus et bravo, encore bravo pour Khawla Boussama pour ce programme. Et les directeurs de banque devraient aussi assister au programme annuel qui est organisé par Madame Boussama dans le cadre de l'encouragement à l'entrepreneuriat des jeunes étudiants. عندنا مشاكل تكوين زاد، يلزمنا نتعلموا نكونوا الاعوان نتاع البنوك ونكونوا اطارات البنوك في منطق انه تشجيع المشاريع وتمويل المشاريع هو راهو لخلق ثروة وطنيه. ما نجموش نكملوا في سياسات التعطيل، كل مرة نتسبب بورقه ولا نتسبب ب procédure والا ما نجتهدش في تفسير القانون والا باش نعاون عبد. هذا راهو ماهوش معقول هذا. Donc الكلمة الاخيرة ليك سهيل. Voilà، انا نحب نقول اللي احنا رانا هنيا باش نخدموا بلادنا، وتطورت في عقولنا حاجة très importante اللي هو نعملوا على رواحنا، ننتجوا وحدنا. نستحفظوا على بلادنا، نستحفظوا على المنتوجات نتاعنا ونطوروا المنتوجات نتاعنا. يزينا ما عادش نحبوا نعيشوا تحت رحمه لا les Américains ولا les Français ولا X ولا Y. Donc نطلبوا من المؤسسات نتاعنا ومن دولتنا ومن البنوك باش يثقوا، معناها يعطيوا الثقة في العباد اللي تحب تخدم على رواحهم، في الشباب اللي عنده طموحات، باش البنوك تكون aussi crédible par rapport aux clients. على خاطر كي نمشي انا عندي une étude de projet باش نصبها في البنكه، يلزم فما une charte de confidentialité تاخذها البنكه على باش pour protéger l'entrepreneur et son projet. هذوما راهو نحكي على مشاكل اللي تعداو منهم اغلب المستثمرين الشباب الصغار، d'accord؟ Donc انا نحب نزيد ناكد، يعيشكم، راهو le seul problème de l'entrepreneur، c'est le financement. وشكرا وبارك الله فيكم. شكرا سهيل. نامل انه المشروع نتاعك يكون مشروع ناجح. انا واثقة من هذا مادامكم عندكم اسواق ان شاء الله على مستوى القارة الافريقيه. ان شاء الله تنجموا vous implanter partout. ان شاء الله. توا نعملوا فاصل. Cap FM، الكلمة ليك.